اليوم بإن تاون رح نحكي عن مشروع خيري بامتياز، عن مشروع عم بيروح ريعه لسيدات وطفالة بكل أنحاء العالم يلي بحاجة لمساعدة. رح نحكي عن غوسيت دو في بطبعته الثانية يلي نزل بالأسواق. أكيد رح نفوت بكل التفاصيل مع هالشخصين يلي عم يعطوا من كل قلبهم، يلي عم تشتغلوا من سنة 2006. أهلا وسهلا فيك غيا خياط هواري وميسة أبو عضل غانم، يا أهلا فيكم. بونجور. غوسيت دو فين سمعنا فيه ونزل وانباع وصار معروف. اليوم عم ينزل بطبعة تانية بنيو لوك كمان. بدنا نرجع هيك نتذكر شوي كيف طلعت الفكرة معكم وكرمال شو الأهداف لهالمشروع هيدا. اوكي، طلعت الفكرة ب 2006. اثنيناتنا عايشين برات البلد صرنا زمان، وكان في رجعت بلشت الحرب والأزمة وكل شيء، وكان بدنا نعمل شيء نأثر مع كل أصحابنا كل عيالنا، نعطي شيء لبلدنا. وفكرنا بالطبخ، فكرنا بوصفات طبخ من كل أصحابنا من كل البلاد. ليه؟ لأنه المطبخ هو قلب العائلة، هو قلب الحياة. كل شيء بتعملي كل شيء بمطبخ، بتدرسي بمطبخ، بتطبخي بالمطبخ، كل أصحابك بالمطبخ. فنحن كبرنا مع عائلة بتطبخ، بندرس بالمطبخ، بيجمع يعني، وطول عمره المطبخ كمان بيجمع. وقررنا إنه هالوصفات يلي رح نجمعهم من كل أصحابنا، وصفات اجوا من امنا اكسترا، دونك سي سيكريت ريسيبيز. قلنا انه هدول الوصفات رح يجمعوا كل الاصدقاء. لاحظنا انه غوسيت دو في هو رحله انسانيه. اوكي، وهذا المهم. هيدا بروجي 100% من كل المصاريف بيروحوا للمؤسسات الخيريه. وهذا الكتاب إذا بدنا نفرجيه عنده وصفات مع كل الشيف، كل أصحابنا، مع كل الهيستوري، يعني في الصورة تبع الشيف، صورة الشيف. في كتير حياة بهالكتاب، في كتير حب، في إنسانية بهالكتاب. فوالا. لكن هيدا كتاب اكيد كل ما بينباع بيروح ريع هالاموال اللي عم تنجمع لجمعيات. وكنا عم نحكي غيا انه انتم مش جمعيه، انتم عم تشتغلوا مع الجمعيات، عم بتساهموا مع الجمعيات. اي جمعيات عم تختاروا ولاي اهداف تحديدا؟ ما كنا ما كنا نعمل جمعيات. هيدا بروجي غوسيت دو في، مشروع. راح احكي بفتكر بفرنساوي احسن لكم لانه بحكي مش كثير منيح بالعربي. مثل ما بترتاحي. Donc on va aider en fait 3 causes principales contre l'abus et la violence pour les femmes et les enfants. Ça c'est la première cause qu'on va aider. C'est des jeunes filles qui sont violentées dans leur famille. La deuxième cause qu'on aide, c'est tout ce qui est autour de la santé, les premiers soins de santé, les enfants qui ne peuvent pas assister à leurs cours, qui reçoivent en fait des cours à l'hôpital. Et la dernière cause qu'on aide, c'est tout ce qui est autour de l'éducation. On aide pour l'éducation, on aide différentes associations d'éducation pour tout ce qui est les enfants qui n'ont pas les moyens, les enfants Teach for Lebanon par exemple. C'est les 3 causes principales qu'on aide. نعم، لكن رح ترجم سريعا. غيا عم بيكون هالهدف هو هدف من شان التعليم بالدرجة الأولى، تعليم الأولاد اللي مش قادرين يتعلموا، ما عندهم أي قدرة أنه يكونوا بمدرسة معينة، للرعايات الصحية وللتعنيف ضد المرأة وضد الأطفال إجمالا. أي جمعيات عم تختاروا؟ هل في جمعيات محددة؟ هل في بلد محدد أو جنسية محددة؟ هل في طائفة محددة؟ أو عم بيكون العمل بشكل عام مع الكل؟ Quelles associations? Oui, quelles associations vous êtes en train d'aider? مع الأول كتب عملنا أول كتب هيدا أول كتاب أعطينا 100,000 دولار للأسوسياسيون، ومع الكتاب تاني 100,000 دولار. 100,000 دولار. Avec le deuxième livre 120 دولار رح نعطي بكرة، 120,000 دولار رح نعطي بكرة. Pour l'abus, on va aider AFEL, Basma, Dar al-Amal.
كنا بارح عن لكن دار للتعنيف أفل وبسمة ودار الأمل. نعم. بارح كنا عند دار الأمل وشفنا قد ايه بدهم مصاري وساعدنا. يعني بدهم كثير كل البيسك ما عندهم يعني الاشياء الاساسيه حتى ما موجوده عندهم. بدهم كثير beaucoup d'aide en fait. Ils ont besoin de beaucoup d'aide. نعم. Pour tout ce qui est santé, on aide Amour et Partage. C'est une association qui aide les personnes âgées à finir leur vie dignement. Donc ça, c'est une sorte d'exception qu'on a faite parce qu'on a aussi beaucoup aimé les personnes qui sont derrière ces associations. Ça, c'est très important. En fait, c'est des vraies rencontres qu'on a faites avec chaque association. Donc ça, c'est vraiment la chose qui nous a le plus touchés. Non. Il y a Chance for the Cancer of the Children, Include pour tout ce qui est inclusion des enfants handicapés, Lebanese Autism Society, Lebanese Red Cross, El Nour pour tout ce qui est sur la drogue. Et enfin, بالتعليم في My School Pulse, سيسوبيل و Teach for Lebanon. نحن صرنا 10 سنين مع 3/4 المؤسسات الخيرية عم نبني هالريليشن شيب، اوكي، وهالثقة معهم، وعم نروح على الأرض وعم نتعرف على ناس عن جد كثير يعني نحن عم يشتغلوا كثير. إيه، لانه هالمشروع منه مشروع غيا وميسا، هالمشروع هو مشروع نعمل مع 400 لوب وهاندز، ويعني هيدا المشروع تيم ورك. اوكي، روح الفريق يعني بتحسيه بالكتاب الاول الثاني، وكل ما عم نعمل كتب، كل ما عم نعطي، كل ما عم نشوف انه قد ايه لازم نساعد، وكل ما الناس بدهم يشاركوا بهالمشروع. هيدا الحلو بالمشروع. كل شخص بده يحس انه شغله عنده امباكت، وانه his work is meaningful. فنحن من it's an inclusive project. كثير من يعني الكل بدهم يشتغلوا مع بعض لحتى يطلع هالشغل مزبوط ولحتى يطلع نتيجة مزبوطة. عم نشوف هون شوية صور كمان من قبل من المشاريع يلي عم بتقوموا فيها مع الأشخاص يلي عم بيساعدوكم، يلي منوجه لهم تحية كتير كبيرة. وهلا مع الطبعة الثانية يعني وعم نشوف كمان قد ايه عم بيطلع نتيجة من نتيجة كتير حلوة. كنا بسنة عملنا اللونش بباريس وببيروت وبدبي وبلندن، وهلا من 3 جمعة كنا بسنغافور، وكل هذا الشيء عم بيصير من وراء كل الناس يلي عم بيدعموا هالمشروع. نعم. وهذا الحلو بالمشروع. فكل ما بتساعدوا مش بس دي كيف ببلدان الخارج عم يدعموا بأي طريقة؟ كل واحد بده او بيساعد باللانسمان، او بيساعد بيعطي ريسبي، او بيساعد بيشجعنا ناخذ الكتاب على امريكا، او في كل السبونسر، كل السبونسرز عم بيساعدونا. كل حدا بيعطي شيء لنا، ونحن نعطي المصاري للمؤسسات الخيرية. يعني it's like a gift they are giving to us and we're giving back. So it's about gathering of people working all together. تجمع أشخاص مش بس من لبنان إنما من كل أنحاء العالم عم يشتغلوا سوا لحتى يقدروا يطلعوا هالكتاب ويتوزع هالكتاب. وين عم نلاقيه؟ Où est-ce qu'on peut trouver le livre? Dans toutes les librairies. يعني في au Liban seulement? Au Liban, en France et à Dubaï et à Londres, mais principalement au Liban. Et en fait, l'idéal, c'est que des personnes achètent ce livre pour les fêtes de Noël, parce qu'on pourra aider encore plus d'associations. Donc vraiment, ça, c'est le message qu'on aimerait faire passer, parce que les fêtes de fin d'année approchent. Donc, si vous achetez ce livre, on pourra aider plus d'associations. Aujourd'hui, on a aidé déjà 20 associations, et on aimerait aider encore plus d'associations. يعني صار في مساعدة حالياً ل20 مؤسسة خيرية وجمعية خيرية، واليوم العمل مستمر لحتى يكون في بعض جمعيات بتعنى بها الأمور يلي ذكرناها، ان هن الرعايه الصحيه، العنف والتعليم، يلي بدهم بعد يساعدون، بدهم يقدروا يوصلوا للكل بقدر المستطاع. واكيد قد ما بينباع هالكتاب يلي موجود بلبنان، بدبي، بلندن، بباريس، نسينا محل، واونلاين اذا بدهم، واونلاين كمان. وريسيت دو في في بفرنساوي وبانجليزي، يعني في الاثنين، يعني باللغه يلي الاشخاص بيرتاحوا فيها. هيدا بالفيرسيون الانجليزي، وهيدا بالفرنسي، وهيدا اول ريسيت دو في. وبكره والاثنين موجودين بالسوق. ايه، وبكره بنعزم مين ما كان يلي بده يتعرف على ريسيت دو في، على المؤسسات الخيريه، على السبونسرز، من 3 ل 6 بالكاف دو تايفان بالاشرفيه، لانه بكره رح نعطي كل البينيفيس يلي اخذناهم من ريسيت دو في 2 بهالسنه، يعني $120,000
اكثر، واذا رح بدهم يتوزعوا بكره يتعرفوا- خلال هيك نعم. حفله صغيره يعني حفله خلينا نقول. صغيره، وبدنا عن جد نعطي للمؤسسات الخيريه الوقت اللازم، يعني عن جد بيستاهلوا هالوقت تيقدروا يتعرفوا على البريس، على الميديا، على السبونسرز، ويعرفوا عن كل الاهداف تبعولهم وكل البروجيات يلي عم بيجربوا ينتقلوا فيهم. اكيد، ويتوسعوا كمان فيهم ويكونوا دائما على تطور ويقدروا يكفوا الجميع وكل الاشخاص اللي بحاجه لهم. ريسيت دو في شو في بقلبه تحديدا؟ يعني هن روسيتات من وين؟ كيف جمعتوهم؟ Ce sont les recettes de mères, de familles, de grands-mères. Donc c'est vraiment des recettes de génération en génération et ce sont des secrets culinaires. يعني on ne se trompe pas. C'est une recette qu'une amie t'a donnée, une recette que ta mère t'a donnée. Donc c'est vraiment des recettes dont le résultat est garanti. يعني هالوصفات اللي موجوده هي وصفات من التراث اللبناني او من الاشياء اللي بيتعلموها بيتنقلوها الاجيال ورا بعض. فاذا كانوا بيعرفوا وصفه ناجحه عم بحطوها بهالكتاب. هالكتاب يعني جاي من اشخاص كمان هن عم بيساعدوا بهالطريقه. يعني بمجرد ما يعطونا الوصفه هيدا ليه بنقول انه هيدي اكسبيرينس، يعني عطاء ومشاركه، وهذا يلي الناس يلي بيحبوه بهالمشروع. اوكي، فبيشاركوا مش بس مع المصاري، مع شراء الكتاب، بيشاركوا بيعطوا هالوصفه السكريت. وكل روسيت عن جد بتقدري بتعرفي انه اذا طبقتيها ب10 دقائق بتعرفي انه خلص انه اتس سيف وسهلين يعني كثير سهلين. كم وصفه في بقلبهم؟ 200 ب 200 ابروكسيمتيفلي، في 400 بتوين اول كتاب وثاني كتاب، وجايين من كل البلاد، فمش بس وصفات طبخ لبنانيه. اوكي، اذا بدك تطبخي طلياني عندك الطلياني، اذا بدك تطبخي سو اتس ريلي نايس، لانه اخر يعني اخرتها كنا عندنا كتب طبخ بالمطبخ، بس دائما بنتلفن للماما او تنقول لها بليز شو الوصفه الهينه، شو بقدر اعمل. صح. فهيدا الكتاب بيهين شوي، وكانه بنحس انه نحن عم نعمل هالاكل هي مش بس لاولادنا، انما هي كانه عم نعطيها لكل الناس يلي بحاجه يعني. Quand tu cuisines avec recette de vie, tu as l'impression que la personne est dans ta cuisine. C'est incroyable, tu as l'impression que tu cuisines avec elle. Donc ça, c'est une impression qui est assez unique grâce à ce livre recette de vie. يعني كانوا موجودين بالكتاب، موجودين بالمطبخ معك، يعني عم تطبخي معهم معك. يعني vraiment c'est quelque chose, une sensation que tout le monde nous dit et que tout le monde ressent avec recette de vie depuis 10 ans. بأي مجال في أكثر حاجة؟ Dans quel domaine il y a le plus de besoins? Qu'est-ce que vous avez pu découvrir après toutes ces recherches que vous avez le recette de vie 1 est arrivé avec la guerre de 2006. C'est comme ça qu'on a voulu faire quelque chose. Et le recette de vie 2 est arrivé avec les problèmes et la guerre de Syrie. On a senti que les associations sont complètement débordées. Et donc c'est comme ça qu'on a eu envie de faire le numéro 2, parce que c'est un gros projet. Et je pense que tous les domaines ont besoin. Donc c'est pour ça qu'on n'aide pas une seule association et on a décidé d'aider plusieurs associations. On aurait pu tout donner à une seule association, mais ce n'est pas le concept de recette de vie. Le concept, c'est vraiment de rassembler et d'aider tout un groupe de personnes. Donc voilà, on ne peut pas dire qu'il y a plus à l'abus, plus de c'est vraiment tout le monde a des besoins. Quand on va sur le terrain, qu'on voit les associations, on le ressent. Et c'est eux les personnes qui sont les personnes importantes. C'est ces gens qui tous les jours aident les personnes dans le besoin. لكن ما في ولا مجال احسن من الثاني، وكل المجالات يلي عم بيساعدوا من خلال روسيت دو في هن كلهم بحاجه لهالمساعده. كل الجمعيات بحاجه للمساعده، ان كان على من سنه 2006 من بعد الحرب اللي صارت حرب تموز، او حتى حاليا من بعد الحرب بسوريا. فكثير من الناس وعم بتزيد، يعني عم بيزيد الطلب هون، كانه عم بيزيد الطلب، عم بيزيد النيدز تبعولهم تبع هالمؤسسات الخيريه. نعم. وما عم بيقدروا يلبوا ويكفوا كل الناس. فكل ما شخص بيقدر يساعد، كل ما شخص بيقدر يشارك بمشروع، كل ما وهيدا بفتكر كمان لبناني وبالمنطقه نحن مشهورين مش بس للطبخ ولاكلاتنا ولل نفتح ابوابنا للكل، لانه عن جد مشهورين كمان لهال روح الفريق. وبفتكر اذا ما بنفكر بكل واحد بالسيركل تبعنا حوالينا، بنعطي شوي لاكثر،
كل واحد منا بيقدر يعطي هيدا المشروع هو الكونتريبيوشن الهامبل يلي بدنا نخليها لاولادنا كمان، لانه هدول قيم قيم تعيشي فيهم تكبري فيهم، بتربي اولادك مع قيم، وهدول القيم المشاركه المبادله وهالروح الفريق يلي بدنا نعطيهم للناس حوالينا. ميسا، شو بعد في مشاريع جديدة؟ هل رح بتكملوا بس بغسات دو في أو في شيء تاني عم بتفكروا فيه؟ أنا وغيا بنشتغل كمان، وعندها 4 أولاد وعندي 3 أولاد، أنا بلندن هي بدبي. عم بتنسقوا ببلدين مختلفين كمان. نعم. غسات دو في 2 كان عمل بين 4 بلاد. ومع التكنولوجيا ثانك جاد إنه اسهل هلا نمتلئ، بس بنشتغل اثنيناتنا، وبفتكر ما رح نوقف غسات دو في لانه السيركل اصحابنا وكل الناس اللي عم بيشجعونا عم بيكبر، فما رح نوقف لانه بدنا نساعد. بس كل مره بنعمل كتاب كانه عم نخلف، يعني كانه عن جد بريجننسي وولد، ويعني بتعملي كتاب بياخذ كثير من وقتك بس ما بدنا نوقف، وعم نفكر مع كل اصحابنا كيف نقدر ننطلق على مرحله حلوه ونكبر هالبروجي تنقدر نساعد هالمؤسسه. حلو كثير. وعلى سيره الاولاد، قد ايه الاولاد اولادكم انفولد او عم بيعيشوا معكم هالعمل؟ هل بيساعدوكم؟ هل بيحبوا او بيضايقوا؟ بيحبوا كثير غسات دو في، بيحكوا على غسات دو في مع اصحابهم وبيحيون بالكتاب كمان. نحن بالكتاب طبقوا معنا، جربوا كل الوصفات. جوزي انا اخذ كم كيلو، جوزي كمان. لانه اصحابنا كل ما بنعمل كتاب لازم نجرب كل الوصفات، واسم الله يعني بنعمل كثير. يعني عائلتنا عم بتعيش المشروع من A ل Z. يعني عم نشوف صور هون، هالصور اللي محطوطين تحت بكل وصفه، هول صور مين؟ هيدي صور الشيف. في شيف مشهور، في شيف كوردون بلو، في ناس بيحبوا في ناس عاديين هون، صور شخصين. يعني حدا نقل الوصفه من شخص للثاني. اكزاكتلي. منشان هيك يمكن اكثر بنقدر نعيش معهم، نتعرف عليهم ومين في علمهم. نعم، في قصتهم كمان، في وكل وصفه جربناها. فانه اذا عم نعطي هالوصفه وعم نعطي هالكتاب، يعني عم انه اتس easy to apply. أنا بدي لكم يعطيكم ألف عافية، وبدي لكم إنه حمستونا إنه نقوم نطبخ. حتى هلا السيدات يلي يمكن ما عندهم مش كتير بحبوا الطبخ صاروا يتحمسوا إنه يعملوا أكل. في كتير ناس هيك كرمال هالهدف السامي فعلا. بدي لكم يعطيكم ألف عافية. غيا خياط هواري، أهلا وسهلا فيكي. وميسا أبو عضل غانم، أهلا وسهلا فيكي. وغسات دو في صار موجود بالأسواق ومكمل يكون موجود بالأسواق، وبكره اللقاء على الساعة 3 على الكاف دو تايفان بالأشرفية. أهلا وسهلا فيك. ميرسي كثير رانيا. رح ناخذ وقفة قصيرة ومن بعدها بنكون مع واتس أون MTV.